السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم على خير وفي صحة جيدة وانتم كتشوفوا هذا la vidéo. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد وروتين جديد، روتين نهار الحد. اختي كنوجد الفطور والشمس طالعه، عيينا اختي بالفياق بكري، كل نهار كنفيقوا بكري، كتفيق قبل الفجر يوميا. ايوا اليوم الحد بعدا كنصبحوا ناعسين واحد شوية، كنصليو الله يقبل وكنرجعو بعدا كتبقاي ناعسه حتى ديك 9 ولا 9:30، ماشي بحال كتفيقي مع 6:30 ولا مع 6. ايوا نضت البنات وجدت الفطور اللي قسم الله، داكشي عادي الصراحة، ما درت حتى شي حاجة زعما اللي غتشد ليا الوقت، يعني فطير خبيز واتاي صافي. وهادشي اللي كتشوفوه هكا قدامكم، الزيت والعسل والزيتون شوية الشكلاط صافي، الله يجعل البركة. حيت غادي ندير المسمن ولكن غنخليه حتى العشية ان شاء الله، يعني غنعجنو من مور الفطور ولكن غنطيبو حتى على حساب ال goûter. غادي نحيد معايا كلشي في مرة حيت باغا نخرج ريحانة في العشية، داكشي علاش. يعني المهم اليوم الحد قضيت داكشي اللي عندي غيتقضى. هنايا شوفوا البنات خبيز صيفطاتو ليا ماما، خبيز عاجنه غير بالزرع، غزال البنات شوفوا تبارك الله. صراحة الفران ديال الغاز كيطيب الخبز غزال والله، صيفطاتو ليا البارح. ايوا سخنتو صبحت الصباح فطرت بيه وبغا كاع يجلس صافي. خبيز ديال ماما وداكشي اللي قسم الله صافي. فطرنا انا وريحانه هنا، ريحانة ولفات هي الفياق بكري، اليوم جا هذاك الفياق معطل، جا في شكل مع لقيت طافية الضو صافي، مع الظلام والثقيل ما ناضتش، ناضت بزز. ايوا صافي البنات هنايا خوت لها كويسة، هو الاول كيبرد صافي، وفطرت غير انا وياها. ومن بعد البنات غادي نعجن واحد شوية ديال المسمن كي قلت لكم، غنخليه كيترخى حتى مور الغدا، عاد غادي نصايبو نطيبو وغنخرجها ان شاء الله. وغادي نشارك معكم واحد الغديوه اللي غزاله بزاف البنات، واحد الغديوه اللي رائعة كتجي لذيذة، الا ذقتيها تحلفي عليها انها فيها اللحم ولا شي حاجة، وهي راه ما فيها حتى شي حاجة، فيها جوج ديال انواع ديال الخضر وكتجي رائعة جدا. هانتوما شفتوا هنايا انا اختي درت المسمن، درتو غير واحد شوية الصراحة صافي، درت ليه واحد البلاستيكه دهنتها بالزيت وخليته كيترخى، يعني هو راه غادي يدلك راسو صافي. خليته البنات كيترخى، غسلت الميعنات، يعني ما كاين حتى شي حاجة، غير دوك الميعنات فاش فطرنا مشيت دوزت واحد شوية ديال الصابون غير بيديا، غير التبديله ديالي وديال الريحانه، دوزتهم واحد الفوطه صافي. جمعت هكا الدار تدويزه غير خفيفة ظريفة، كلشي نقي. ودزت باش غنشارك معكم الغدا اللي كيجي غزال البنات. بالنسبة انا عندي هنا البنات الدنجال، عندكم جوج اقتراحات، بغيتو تدخلوه للفران بحال اللي درت لي انا مرحبا، ديروا لي هكا غير شوية ديال الزيت، رشوة بشوية ديال الزيت ومليحه ودخلوه للفران. بغيتو اختي تقليه قليه اللي يعجبك، انا صراحة ما كنبغيش داك ليدومات بزاف، كندخلو للفران. دخلته هنا يطيب ودزت البطاطا نقيتها وقطعتها دوائر، درت ليها شوية ديال الملحة، شوية ديال الفلفل الحمراء اولا التحميره اللي بغاها، اللي ما بغاهاش ما يديرهاش، واحد شوية ديال السودانية، كنبغيو هذا الشيء هذا يكون واحد شوية حار، وشوية ديال الثومه غبرة، اللي بغى يدير الثومه طرية يديرها غير كتجي مجهده بزاف، وشوية ديال الزيت النباتية صافي. ونخلط هادشي يعني مليحة، وشوية ديال التحميره والسودانيه، الثومه غبرة، اللي ما بغاش يديرهاش ما بغاش يديرها ما يديرهاش، واللي بغى البنات يدير شوية ديال الزعتره يديرها، اللي كانت متوفرة تكون احسن صافي. كنخلط هكا مزيان حتى تتجرب ليا هذيك البطاطا ديك اللقامه، وكندخلها حتى هي الفرن. حتى هي عندكم الاختيار، بغيتو تقليوها قليوها بهذه الطريقة، شرملوها غير بالعطريه وقليوها في الزيت، بغيتو تدخلوها الفران دخلوها الفران بحال اللي درت ليها انايا، اولا شرملوها هكا بالزيت وديروها في مقيله، غير ما غطيبش لكم البنات، يعني يا اما دخلوها الفران يا اما قليوها صافي. هذيك اللقامه اللي بقات ليا من البطاطا شرملت فيها هذاك الدنجال باش حتى هو يشرب ليا من هذيك بلا ما نزيدو، خلاص هو راه كيجي بنين، يشرب ليا حتى هو ديك الحار وداك التويمه داكشي اللي بقى صافي. وغنخليه على جنب بيد ما طابت ليا البطاطا، وغتشوفوا الطريقة اللي غنصايبها بيها. بغيتو ديروها على شكل كغاطان، يعني هكا في شي moule تستفو طبقه فوق طبقه مرحبا، بغيتو ديروها بالطريقة اللي درت ليها وكيجي واحد المنظر زويون وكيجي الشكل ديالها زوين. وراه البنات ملي كنبغيو نحيدوها من لهنا راه كتجينا ساهل، حيت كنكونوا دايرين الورق ديال الطبخ، يعني كيعاوننا، كنهزوها هكا كامل وكنحطوها في الطبسيل كيعاوننا. انا خديت البطاطا حطيتها هكا على شكل وريضه، درت ليها هكا بحال الوريضه. هذوك الكبارين درتهم هكا في الجناب، ودوك الصغيورين عمرت بهم هكا الوسط. وديروا الحجم اللي بغيتو، تكبروها ولا تصغروها. الا كان عندكم الدنجال كثير تقدروا ديروا الدنجال هو الاول عاد فوق منه البطاطا، اولا ديروا بحال هكا اللي درت انا. درت البطاطا، درت فوق منها الدنجال، وكنت موجده البنات واحد صلصه ديال الطماطم. خديت واحد جوج ديال المطيشات كبارين، نيت مطيشات كبارين، درت ليهم شوية ديال الزيت، شوية ديال الثومه حكيتها، وشوية ديال السودانية صافي، وزيت البلدية، ودرت شي مريقه سيدنا موسى طلق البنه. الا عندكم الزعتر كي قلت لكم ديروها. درت هكا واحد شوية من الفوق، ودرت عليها واحد شوية ديال الفرماج موتزاريلا. الا كان عندكم البنات الفرماج احمر ديروه، وديروه هكا شوية بزيت. انا صراحة ما بقاش ليا بزاف، يعني داكشي اللي عندي درت منه شوية انا، وشوية غنديرو مازال في الفوق، كيعطي واحد اللذة زوينة صافي. ودرت هذاك الشيء اللي بقى ليا من البطاطا حتى هو درتو، يعني كنمشي هكا بنفس الطريقة، يعني كندير طبقه فوق طبقه. المهم داكشي اللي عندي جبتو نيشان، وزدت فوق منها هذيك la sauce اللي بقات ليا، كتعطي واحد اللذة حتى هي خطيرة بزاف صافي. زدت عليها بحال هكا من الفوق، وغادي ندير عليها الفرماج اللي بقى ليا. الا عندكم كي قلت لكم الفرماج احمر ديروه، كيعطي واحد التعليكه واحد اللذة رائعة. انا داكشي شوية الموتزاريلا اللي بقات ليا هي اللي درت، وغندخلها للفران. بالنسبة للفران غندخلها غير غتذوب ليا هاد الموتزاريلا وغادي نخرجها، ما غتاخدش هي بزاف ديال الوقت. ولا درتو الفرماج يعني شوية بزايد من الوسط راه غيشدها لكم البنات اكثر صافي. البنات هنا بعد ما داب داك الفرماج هانتوما شوفوا كيفاش كتجي صراحة غزاله، والشكل ديالها راه ما كيتخسر ما حتى شي حاجة، كيبقى شكيله زويون زينتها هكا بوريقات ديال السالمية، صراحة عطاو واحد المنظر زويون. هانتوما شوفوا الشكل ديالها، كي قلت لكم بغيتو ديروها هكا في moule ديال الكغاطان ديروها غير هكا كيبان المنظر ديالها وصافي. كنقطع معكم واحد الطريف تشوفوا كيفاش كيجي، يعني حتى في التقطيعه ديالها يعني كنقطعوها عادي وكنهزوها هكا morceau. والله العظيم البنات نتوما كتشوفوها صغيرة، والله العظيم الا مشبعة، ودرتها غير هي الغدا ما درت معاها حتى شي حاجة اخرى. والله الا كتشبع البنات، كليناها وتقهمنا مع داك الزيت، ومع ذلك راه ما مقلياش وكتقهم وصافي. البنات كان هذا هو الفيديو ديالي الخفيف الظريف اليوم. صراحة في العشية صافي خرجت ساليت، ما شاركتش معكم نسمن، راه مشاركة معكم شحال من مرة، وكان تابعني الخروج، كنت باغا نخرج ريحانة لاصقاني على الالعاب باغا تخرج تلعب صافي. صايبتهم دغيا، درت لهم غير نص طيبة باش هكا يبقاو ليا الا بغينا من حساب الفطور وداكشي صافي. خرجتها كتلعب واحد شوية وعاد جينا. راكم عارفين دابا المغرب كيقدم بكري ودغيا كيطيح الظلام، يعني خاصك تخرجي، ولا بغيتي الوليدات هكا يلعبوا على خاطرهم في الضو. ولا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش من like، ديري يا اختي like، وإلا كنتي باقا ما اشتركتي في القناة اشتركي اختي، مرحبا بك باش هكا تزيد تكبر العائلة ديالنا. ما كرهتش البنات في البداية ديال شهر واحد نكون وصلت ل5K، هذاك هو الحلم ديالي، حلم بسيط. وصلوني اختي ل5K، والله ما كرهت 5000 abonnés، علاش لا؟ ان شاء الله معايا ناس زوينين ناس غزالين، علاش لا؟ مرحبا بكم كاملين. واللي اول مرة كيشوف القناة بغيت نقول لك اختي مرحبا بك، واللي ما كيوصلهاش الاشعار تعاود البنات تحيد الاشتراك تلغيه وتعاود تشترك، لان كاين مشكل، كيكون مشكل غير في اليوتيوب، يعني بزاف الناس كيتشكاو انهم ما بقاوش كيوصلوهم الاشعارات. حيد اختي désabonner وعاودي t'abonner، ومرحبا بك مرة اخرى، والسلام عليكم البنات. خليت لكم راحة، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله اللي غادي يكون واحد الفيديو اللي غزال، تسناوه الناس ديال العرايض هذا الفيديو هذا ديالكم. السلام عليكم. بعينيك أمي تطيب الحياة ويرتاح قلبي مما شكا، وأبصر جنات ربي التي أعدت لمن بر أما تراه، أعدت لمن بر أما تراه. فديتك بالروح يا رحمة من الله تأخذني لرضاه، تحملت وهنا على وهن وما زال قلبي.